الرياضة الأخ الرئيس، يعني كل فلس ندفعه لبناء الإنسان يعتبر استثمار في محله، في التعليم، في الدراسة، في التعليم، في الرياضة، في حمايته، في كل شيء. الرياضة الأخ الرئيس عليها دور كبير. الهيئة العامة للشباب والرياضة عليها دور كبير، سواء في الأندية أو مراكز الشباب أو مراكز الشابات. يا جماعة الشباب ملاقي مكان يروحون فيه. تروح للأسواق يسوون دراسات، يبغى أنت شايبك هني، شايبك تأذي الناس، أنت لا تتسوق، يا يتأذي العوائل، لا يتسوق، ما عندي مكان أروح له. المفروض في كل منطقة سكنية في نادي مركز شباب، وفي مركز للشابات، في حدائق أطفال، وفي مراكز شباب وشابات. طبعا مراكز الشباب موجودة ومراكز الشابات بدأوا في القرين أظن، وبدأوا في منطقة أخرى. نأمل التوسع في ذلك، وأن تكون على يد وهم أهل الثقة، يد أمناء تربويين يعلمونهم القيم والأخلاق ويشغلون وقت فراغهم في الأمور اللي تعود عليهم بالنفع. أما إذا تركنا الشباب بدون أن نشغلهم في أمور تنفعهم، إذا ما شغلت بشيء ينفع يشغلك بالشيء اللي يضرك ويضر نفسه. فآمل من الأخوة في الهيئة العامة للشباب والرياضة أن يضعون هذا نصب عينهم، وأن يتوسعون في مراكز الشباب في كل مناطق الكويت ومراكز الشابات، وأن يكون الأندية الرياضية كذلك دور في استيعاب الشباب في أوجه النشاط الرياضية المختلفة. وشكرا لك الرئيس، وآمل أن